السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم صحه جيده. كما تشوفوا هنايا في العنوان درت معكم دويره في اكسيون. خديت هاد البلاطويات هادو غزالين، ديكورات. انا درتهم كديكور في الدخله ديال الباب. عندي هاد الشمي، خديت هاد الشميعات هادو تقريبا واحد الاورو 99 الوحده، وكاينه الكبيره فانا خديت غير هاد الصغار، وخديت هاد الوريدات هادو ديال البلاستيك، حتى هما كيعطيو منظر جميل. ندير معكم دويره كما شفتوا في حويجات زوينين ورخاص. فهادو اللي كنحطوا فيهم الشميعات هكا، ديكورات كتحطوهم في يعني فين ما بغيتو، في الصالونات. انا عندي في الدخله ديال الدروج، ملي كديروهم فين ما بغيتو كيعطيو ديكور زوين. ديكورهم غزال بزاف، كما كتشوفوا فيهم هاد الذهب هذا، وفيهم هادو العاديين شكيلاتهم غزالين. والثمن ديالهم كما شفتوا الكبار كيديروا 4 اورو 99، والصغار كيديروا 3 اورو و49. وكاين هاد البلاطوات هادو اللي كتحطوهم هكا حتى هما ديكور، اولا احنا يعني كنقدموا فيهم اتاي ولا الحلوه ولا اللي بغيتو، اولا كتحطوهم ديكورات. صراحه كاينين ديكورات زويونين. وهادو عاود هادو حتى هما الثمن ديالهم رخيص، ماشي هذا هو الثمن ديالهم. الثمن ديالهم هو 1 اورو 99، والديكور ديالهم غزال بزاف. كتحطوهم في الديكور، سواء في ملي كيكون هكا الحيط ديال الصالون، اولا في الطبله ديال التلفازه، اولا كديروهم ديكور، ديكورات غزالين. وكاين هاد البلاطويات هادو اللي على هاد الشكل هذا، فيهم حتى هما الكبار وفيهم الصغار. صراحه اكسيون كيجيب حويجات غزالين بالخصوص. هاد البلاطويات هادو دائما كيحطوا فيهم الجديد. فشفتوا الديكور ديالهم وصحاح، يعني ماشي ممكن تقدموا فيهم اتاي ولا حلوه ولا اللي بغيتو. كاين عاوتاني هاد الحمالات هادو ديال الكاطو اللي كيديروا 7 اورو 79. وهاد العجانه هذه خديتها، مشيت صدفه ليدل ولقيتهم حاطينهم ب70 اورو، خديتها. صراحه انا كانت عندي وحده قديمه وحيدتها، وخديت هذه من لقيتهم حاطينهم واحد لاغيفا جات في ليدل. فيهم كلشي لي زاكسيسوار، ما فيهمش داك الاشواغ ديال الكفته، هذيك اللي كطحن الكفته ما كايناش فيهم. فهادو فيهم غير الروبو عادي، والمولينيكس، الكاس ديال المولينيكس ديال الزاج، وعنده الغطايه ديالو كما شفتوا. يعني ملي كديروا شي حاجه كتغطيوه باش ما كطيرش داكشي اللي كتكونوا كتخدموا، بحال لا كريم الا بغيتو تطلعوها ولا شي حاجه كتغطيوه. لقيتهم زوينين ورخاص خديت واحد. فلقيت هذا هو اللي بقى الاخر خديته، حتى الكرتونه ديالو لقيتها مقطعه. المهم خديت فيه هذا الروس هذا اللي باش كنطلعوا لا كريم، وفيه ديال باش كتنعجنوا، يعني فيه غير 3 ديال الروس. وفيه الكاس كما قلت لكم. هذا الكاس هذا ديال الزاج ما فيش، هو هذيك لا ماشين ديال الكفته اللي كتكون في لي روبو. فلي بليبار الروبو كيكون فيهم هذيك ديال الكفته. فانا ما محتاجهاش، يعني عندي ديال الكفته بوحدها وصافي. خديته لقيته زوين كما قلت لكم. لقيتهم دايرين لهم 70 اورو، وخديت منهم واحد زوينين. فكما شفتوا هذا هو اللي كان، يعني هادشي اللي كاين في الروبو ديال ليدل. وغادي ندوز معكم نكملوا في اكسيون. هنايا كما شفتوا ديجا وريتكم هادو. فدائما في اكسيون كيجيبوا لاغيفاج اللي كتجيب نهار الاربعاء. بالنسبه للبنات اللي كيبغيو يمشيو لاكسيون في نهار الاربعاء، اللي كيحطوا السلعه في السيمانه. يعني عندهم الاربعاء هي اللي كيحطوا فيها سلعه جديده. اللي بغات يعني ديكوري دارها ولا تشري ديكورات بحال هكا، كتمشي تمشي بنهار الاربعاء اللي كيكون داكشي جديد، وكيحطوا سلعه جديده. وهنا كما قلت لكم هذا هو البيت النعاس اللي خديت من ايكيا. الشكل ديالو غزال، واللون ديالو انا عجبني هكا في الكحل، غزال بزاف وزوينين. يعني كاين بزاف د لو شوا، يعني بزاف د الاختيارات وبزاف ما تختاروا.
فانا خديت هاد اللون هذا وهاد الشكل هذا. عندهم حتى هاد لي طابليت هادو لي شوفي كيكونوا كبار ماشي صغار، يعني كيكونوا كبارين، عندهم لي شوفي فيهم المجر الفوق وفيهم البلاكار لتحت، وكيجيو مقادين مع لولي مع ناموسيه. الا بغيتو تحطوا يعني كنحطوا عليهم هذيك لامب ديال الضوء، ولا كتحطوا هكا البورطابل حدا روسكم ولا شي حاجه. فانا خديت هذا الشكل هذا عجبني، وخديت هذا اللوين هذا وقلت نصوروا لكم قبل ما نصايبو. يلا جبتو، يلا ركبت لاغمواغ، وهذا حتى لي شويه يلا حطيت نزلت غير وحده مازال لتحت، وقلت نصور لكم. وهنايا واحد لا كوموند درتها لويش بالنسبه البنات كيبغيو يكومونديو في الانترنت. انا خديت غير هادو اوتوكولونت، يعني غادي نديرهم في لي مارش ديال ليسكاليي ديال الدروج. انا خديتهم في اللون هذا بحال اللون ديال الخشب، نديرهم في لي مارش. وبغيت نوريكم هو هادو غزالين، هادو ديال الضو ديروهم يعني نركبهم في لاطيب دولي، في الراس ديال لولي كديروا وحده على اليمين وحده على اليسار. الشكل ديالهم كيجي غزال، كيجي زوين. كندير كل وحده في جهه، يعني كندير وحده على اليمين وحده على اليسار، كنركبهم كيشعلوا غزالين الشكل ديالهم ورخاصين ماشي غاليين. وخديت حتى هادو اللي كان نمونطيو عليهم الطورطات او الكاطو اللي كيدوروا، حتى هما خديتهم رخاص. انا خديتهم تقريبا بشي 1 اورو، المهم 2 اورو تقريبا الوحده. لقيتهم دايرين فيهم بروموسيون وكومونديتهم. وهادو غادي نديرهم في الدروج، في لي مارش ديال الدروج. وغادي ندوز نحضر معكم واحد الكيكه غزاله بالتفاح. كتجي كما كتشوفوا الشكل ديالها كيجي غزال، وحتى المذاق ديالها غزال لذيذه بزاف. غادي ندوز معكم المقادير وطريقه التحضير جد سهله، ما كتاخذش وقت كتير وكتوجد بسرعه، والمقادير متوفره في جميع البيوت. الشكل ديالها غزال والمذاق ديالها رائع بريحه ديال التفاح. غادي ندوز معكم المقادير وطريقه التحضير. هنايا عندي 4 ديال التفاحات، ولا كديروا مهم على حسب اللي بغيتو. انا غادي نقي التفاح وغادي نقطعو، غادي نديرو في الكاس ديال مولينيكس وغادي نتلاقاو. فكنقطع نقي التفاح ديالي وكنقطعو هكا قطع صغيره، وغادي نديرو في الخلاط الكهربائي. غادي ندير كاس ديال السكر سنيده وجوج ديال البيضات سهله دغيا كتوجد. غادي ندير كاس الى ربع ديال الزيت وكاس ديال الحليب، وغادي نطحنهم مزيان. من طبيعه الحال قبيصه ديال الملحه وساشيه ديال الفاني، دائما ما كنساوهمش في الحلويات ديالنا. قبيصه ديال الملحه، وغادي ندوز نطحنهم. غادي نطحنهم حتى كيتخلطوا مزيان، كيطحنوا مزيان. وغادي ندوز نكمل معكم طريقه التحضير ديالها اللي جد سهله. كنطحن مزيان هذاك الخليط حتى كيتطحن التفاح، ما كيبقاش يبان تماما، يعني كيتخلطوا مزيان وكيطحنوا. فكما شفتوا غادي نخويه هكا في المول اللي غادي نخلط فيه. غادي نضيف الخميره د الحلويات، كندير 10 غرام. غادي نغربلها مع الدقيق، وغادي نبقى نخلط حتى كنحصل على العجينه اللي بغيت او على القوام اللي انا محتاجاه ديال الكيك عادي. فكنبدا نخلط هكا غير بالطراب اليدوي، يعني ما كنبقاش نخلط بالطراب الكهربائي نهائيا، كنخلط غير بالطراب اليدوي. وكنبقى نخلط حتى كنحصل على العجين ديال الكيك اللي كيكون ماشي ثقيل وماشي خفيف بزاف. غادي نضيف واحد شويه ديال الدقيق مازال خاصني. غادي نبقى نضيف الدقيق وانا كنجمع. كيكه سهله وكتجي غزاله وريحتها رائعه. وغادي نضيف ليها الكراميل. غادي ندير تقريبا واحد 3 ديال المعالق كبار ديال الكراميل، وكنبقى نخلط باش كيجيني فيها ريحه ديال الكراميل. كيطيب التفاح كيتخلط مع النكهه ديال الكراميل، كتبقى كتعطي واحد المذاق واحد الريحه غزاله. غادي نبقى نخلط هكا. اذا حصلت على القوام اللي بغيت غادي نجيب المول اللي كيدخل الفرن. كديروا اي مول بغيتو، كدهنوه بالزيت دائما وكترشوا بشويه ديال الدقيق اولا كدهنوه بالزبده. وغادي نخوي فيه الكيك ديالي دغيا كتوجد كما شفتوا، يعني بلا قوه التراب ولا قوه هذا كتجي غزاله.
غادي نخوي الخليط ديالي كله كما شفتوا. نقاد لي الوجه ديالو كندخلو للفرن اللي مسخن على 180 درجه من التحت ومن الفوق حتى كيطيب ونتلاقاو. بعد ما خرجت الكيكه ديالي من الفرن كما شفتوا زينتها، دهنتها بشويه ديال الكونفيتور من الفوق وزينتها بالكوك. كندير لها هكا خطيطات ديال الكوك كتزينو باش ما بغيتوش رائحه اللوز اولا لوز ايفيلي ولا كونكاسي ولا اللي بغيتو. الفول السوداني او كاوكاو كونكاسي كتزين كيبقى على حسب الرغبه اولا حتى الشوكولا. شكرا لكم على المتابعه والى فيديو مقبل ان شاء الله. وهادو هما البلاطوات اللي خديتها البنات اللي قلت لكم خديت اللي وريتكم قبل، خديتهم من اكسيون. درتهم هكا في الدخله ديال الباب، كيجيو هكا كيجيو عاطين منظر غزال، الشكل ديالهم زوين بزاف. وعندهم حتى من اللور عندهم هذيك البلاصه منين كتعلقوا، يعني بغيتو تعلقوهم الفوق ولا شي حاجه ماشي غير تحطوهم كيتعلقوا، كيجيو غزالين بزاف وفيهم ديكور زوين كما شفتوا كيجيو هكا. ممكن تحطوهم كاع كتحطوهم في الارض وكديروا فيهم شميعات ولا كديروا فيهم يعني ديكورات كتحطوا كديكور. فانا درتهم هنا في الدخله ديال الباب كيجيو غزالين كيعطيو واحد المنظر غزال بزاف، ديكور رائع.